من قبله من قبله يظلم، بس يحب يظلم من قبله. انا عندي سؤال، كاسر فنجان وطاوله. ها لا هو يحب يظلم. الله يغفر لك المطلق. انا عندي استفسار. سعد لا والله سعد، لا لا ما اتمنى تسال سؤال. تعال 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 لك من عندي هديه. هذا حق سيف. اي والله ودي والله حق سيف. والله حق سيف. تمون على سيف بهاج. ممكن تسال اخونا سعد من الارض ضاقت يمين يسار. سيف منو؟ اخذ هذا هديه من امك. تعيش كذا والله تعيش. صدقني تعيش. من قبلك مكسور. من قبل سعد ترى ذلك لا صار. اسال اقول لي مكان غير مكان. ساعد خوينا اللي من بيش الشهري من مواليد جدة. ترى كذا الجو يعيش. قبل شيء برشل عليكم ما تبي الصدق ولا كذا تعيش. لكن الليفن لا اقوى كل شيء. قول يا اخي الليفن تمر والله تمر. والله لي واحد لي واحد. تحس ثقيله صح؟ جعلها ما تعطب. امسك امسك امسك. هذه ما والله تروح ضحك. شوف بجيب دب اضحك. شوف ايش رايكم نفطر على الفول هذا؟ والله حلو بتكفينا كل قونا. يا سامج ما توقعت كذا بهاج. لا لا والله ما ابي ابطه يا ريت. ما تقدر ما تجيك عظامك. انا وجه مسعود بطه. انا وجه مسعود يا ولد. وجهك ما يزب. تكفى يا ابو سامج ما يزب ولا خبطوني. ابو سالم بدون طلب يا ابو سالم. ما ثمن وجهك ابو علي. يا بزر حظ انا ابو سعود. سياف ايه يمد ايدك. لا لا يا شيخ محمد بن سعد. شيخ اسعد شباب ما حد يا اخوي. نروح نروح ونرجع. ايه نفس المكان. نفس المكان يا رجال. بكره بسوي السيناريو اليوم. اليوم السيناريو والله. طيب لا انت هنا لا كذا عليك. اي حق نوم. تمر نلعب. انت نمله. قمت وجلست. وانت انت خنفوش. اسمع عندك فضايح كانت فيه هذه دائره صناعه فضايح. لا وجه الله ما تعلم. ورب العزه ما عنده. ها ورب البيت ما عنده. هذه شفت هذي. لا انت ذمتك ما تعلم. والله هذه الدائره يا رجل يا جافيها. يا ولد اسكت يا ولد. خلاص اخوي تكلم. انا ذو برنامج واحد. نواف كفو. بس بقى نجرجر هاليوم. ما تفرج لي. يا انا بعد بحكم معك. بشوف من التافه فيهم. يلا يلا بشوف من اتفه واحد يا الربع. كل شخص يقدم قصه نجاحه. يلا اللي ما بحد بدت للاسف مع بعض الاشخاص. انا والله باقي ما باقي انا اعرف ما ادري. عيونها النعس الزر. محمد يلا سيار محمد يرضى عليك. يلا يلا يا باي باي. انت عندك قصه نجاح عظيمه يا نواف. انت اعظم. روح تفضل. انت اللي اعظم. شوف انت صدقني راح تاخذ تفاهه الاول. صدقني ها راح تاخذ اكبر تافه. بس صدقني والله بتحلو. حلو ابدا. شو صار؟ الويش ولد الا ابو محمد يا ولد. مو تبون نلعب حجر ورق. والله اني انا تعبت. منو اللي جاك سياف؟ سياف منو اللي جاك؟ اللي تبي كل اربع ايام. منو؟ بهاج. بهاج اللي جاك؟ والله كل اربع ايام لازم تعلم. والله ما عاد يقول نحيف ونشيت. يا اخي ما اعرف نشيت. يا اخي قال علمني السعد. وعلمه يجي وراي يخرقني. وانت تعطيني بالشاي؟ لحن معك علمني السعد رحت تتعدي. بهاج وانت
والدلغه يعني تسميه في وجهك اليوم بكره تشاوره ما نجلس تيا تمسك عمرك لا اما مثلا قال في مجلس رسمي مجلس رسمي ممكن ايوه امسك لا لا هنا على طول غنغن يلا سد الدخوليه الحين ها سيا يا سيا سيا يا سيا سيا يا سيا لا ترى ما شوف كيف عدلوا كانك رجال مدي يا ولد كانك رجال الحين امشي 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 شاهد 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 والله والله ما تتهنى والله انا اوريك شو دلي بالرجال وانا نواه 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 الظلم اوه جنبي جنبي كلايا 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 تكفى يا عصام يا صبي لا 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 تقول تستهبل لان والله انا تخرب علي الطلقه جنب ننطق تم ابشر ابشر انسد انسد تكفى يا ثومر يا حمار سعد سعد خلاص طيب طيب انسد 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 على جنبك يا سعد اقسم بالله طيب ايه لا خليك تبكي بسم الله شوف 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 علمتك علمتك انا ما صدقك يا عيال ولد يا اخي ده مصدق صدق ترى تعبان ولد صعب لا تقرا بنت زبن سوجي الرجل لا تقرا لا تقرا بكره والله ما نصدق والله صدقت مسكت الكوس قول لا انت ما صدقتك بس رجعتي والله ما صدقت بهات ماسك ثوم قلت تكفى يا ثوم اقول كذا تكفى يا ثوم ما صدقت هو يا عمر انا ما جيت لعبد الله جيت لسياف تو ما تنسوا كيف انت يا حمار ما جيت لعبد الله انا جيت لسياف والله ما فهمت انا يوم جيت اركض انت رحت قلت يا حمار انا ما ضربت عبد الله والله لا والله انا اللي لا انا ترى هذه بوبي عندي والله اسف ممكن اعطيك ايش فيك انا والله انا اوريك والله ما خليك تتهنى والله ما والله ما يا رجال يا رجال اطري لا احد يقول علي الحرام لا ظلم اسمع تعال اسمع والله جلد جلد اروح امزح اروح اسمع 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 عزيز لا مسكين نجوني خشني ضربني ضربني انا بعد وضرب نوم ضربني ضربني ريجي عطني العقال عطني العقال دخلت فوجك عطني العقال علي الحرام حلتك اللي بعقال عينك بياض بها محمد يا الله ما يجي مسعود ترى يا عيال ما حبك يا عيال انا رجال انا رجال دقيقه عزيز علي دقيقه عزيز والله اللي بسويه هرجه صوت علي الحرام حرام ولد والله هرجه صوت الرجال ما يداني المزحي ايوه علي الحرام ما جد الرجال خلاص والله ما حد يجي خلاص والله ما حد يجي انا بكلم خلاص مسعود انت تساعد مره ثانيه ايوه والله ايه اسمع ولد خله يجي مره ثانيه يشتكي منك يا حيوان ايه ايوه ايه ايوه عادي خلاص يدي يا رجال والله يا عيال مزح اليد لا يجي وبس احنا ما منك هو يتكلم بس يتكلم بس معي لا لا ما نأتمرك مزح اليد الرجال ما يداني الحركة دي أنت مسعود أنا قدرك أبي شطه خلاص يا الله أنا والله ما تفهمت إني أعور الرجال أنا ما بجيك أنا أجل شف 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 يا أمار أبي أسعبك من مسعود يا بهار أجلس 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 خلاص خلاص لا تتكلم لا تتكلم عبد الله خلاص وشو خلاص دق على لا اجلس ايوه يجي لنا ما نواه بعض الناس ما في عمر الرجال انت تدري انت تدري يا عيال ما يداني نفسيا بس جاي مسعود هذا الرجال نفسيا ما يداني انا اسعدك من مسعود بهاي بهاي
شوف انت والله انك عرفت والله ما جيتك ولا شحوشتك يا حول هو شنك هذاك الا جايين انتم دابل دابل ما جاء شيء تعال يوم جاء قال ايه تدري ايش قال خلاص خلاص الامور الثانيه اجلس يا اجلس خلاص جيتك هنا هفيتني ليه يا عيال الرجال ما يدني انا انا سحبته وجلدني سحبته وجلدني ابو سالم انا ما سويت شوف هولو يمسحك اغمى عليك ما عندك انا لا ابغى ادرك والله ما قدرها كم هو ما قدرت هو لم لك انا ترى هذا مو غدر انا العلم ماليه اني ما ودي اني اعود يا عمر الرجال خوي يمسح معي ويجي ضربتي ان شاء الله تاصل يدين انا ما ابي اتقبل منك مالك عادي اضرب بالله لا والله لا والله سعد لا لا صدق والله يا بهاج بهاج نمزح معك خليه يتقبل اي حاجه تجي لا والله ما ودي اعود لانها رجل حالة احنا مقدرين بس انا ما يضر من الشيء ذا يضر لي ايوه انا فاهم بس كلام سعود بس افهم مسعود لا تعودها انا ماني متعودها يا اخوي انا ما يمزح انا ما راضي انا راضي انها تجي رجال ضربه تاكلني حصايف عليها هي عادي راضي والله يرن هرن يا عيال يا رب عدت كبرت مضعج دقيقه ثامر دقيقه رجال حتى يطلع من طوره يبدا يتكلم انا قايل مزح حدهم في المزح هذيكم انا قلت مزح معي لا انا اقول اللي يمزح اللي يمزح يا ربعي يتحمل ولا عاد يمزح انا عاد هو ينبش دخل انا مو خلاص خلاص خلا يطلع برا خلاص جا قلق لا تجيني خلاص شباب خلني هلا تمسك خلاص روح اطلع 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 بهاج بهاج حرام منك ترجع لا خلا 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 جا قلق جا قلق خلا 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 لا تجيبوا اقصى خلاص خلاص صح صح شوف بعلمكم انا يا ثامر تضربني منها بقول بصيح بس مين جاي ترد هذا يمكن رجال ما ليه يمكن يغلط بالكلام يمكن يغلط بالضرب انا ضربني وانا صل على النبي انا سحبت ايده ضربت اهم شيء يا شباب اللي السلطان ابي اجرب اسوي هذا المشكله هذا لا تعلم بحاجه قول عندك كذا ياخذها بضحك انا واقف هنا جانا داني جيت هنا وقفت ما ادري من هوش هناك جا قام وصح شوفوا امزحوا بالشيء لا ثامر تك ما بنظرك يا انا عادي كامل. انا ما حامل امزح بالشيء لين تشوفوني صح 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 صح